عالم ست وهيبة توقف عن النشر بأمر ولائي، بس شنو هو الأمر الولائي؟ تعالوا نسمع سوية. منيتك مهدي. بالرغم من انه الحجي والشيخ والسيد كلهم معترضين على موضوع المسلسل وتسمية مهيدي ابو صالح، فتأكد يا خويني ان الموضوع ما له علاقة بأم الولائية. نعم، نحن مع الإمام. فباختصار، وحتى تاخذ شيء مفيد من هذا الترند، الامر الولائي يا صديقي هو اجراء او امر مؤقت يصدره القضاء بشرط ان لا يؤثر في اصل الحق المتنازع عليه. ادري بيك ما فهمت شيء، فتعال نعطيك مثال للتبسيط. لنفترض انه حضرتك تاجر وجايب موطه من ايران، وبالحدود تم الحجز عليها لان ابو الجمرك يعتقد اكو مشكلة معينة ببضاعتك، وكنا ندري يا صديقي الموطه اذا ما تكون بالبرادات فراح تتلف خلال ساعات، فانت وعلى وجه الاستعجال راح تطلب من القاضي ان يصدر امر ولائي بان تتحفظ على بضاعتك لحد ما تنتهي الدعوة اللي ممكن تطول اشهر. فاذا انتهت الدعوة بعد شهور وصدق اكو مشكلة ببضاعتك فراح يتلفوها للبضاعه، اما اذا بضاعتك ما بها اي مشكلة فحضرتك حفظتها من التلف بفضل الامر الولائي. وبس والله يا.